اهلا بيكم معانا مره تانية في الكلينيكال كارديولوجي، وهنكمل هنا في موضوع اللي هو الجنرال اكزامينيشن بتاع الهارت او الكاردياك كيسز. دايما نبص على الفيتال ساينس، دي اهم اول ستيب عندنا في الجنرال اكزامينيشن، وبنبدا بالبلس. الفيتال ساينس هو البلس، تمبريتشر، بلاد بريشر، ريسبيراتوري ريت. وهنا هنتكلم على البلس اللي هو نورمالي البلس بيبقى 60 ل 90 بيتس بير مينيت، ده لازم نحفظها صم. الكلام ده بيبقى ريجولار منتظم وايكوال اون بوث سايدز. ده مهم قوي عشان اي ابنورماليتي خارج كده نقدر نديتكت، نعرف النورمال بيبقى 60 ل 90 بير مينيت ريجولار وايكوال اون بوث سايدز. اي حاجه بره كده تبقى ابنورمال. هناخد بالتفصيل شويه الهارت ريت. مهم قوي ابص على الهارت ريت. احنا قلنا 60 ل 90 بير مينيت، لكن ممكن يبقى زايد الهارت ريت في حالات مثلا زي اي تاكي اريثمي على سبيل المثال، زي الثايروتوكسيكوزس، زي الانيميا، وكل دي ليها كاردياك مانيفستيشنز. وممكن يبقى الهارت ريت قليل، حاله برادي كارديا زي في الهارت بلوكس على بكل انواعها، ممكن بالذات كومبليت هارت بلوك الى اخره، او هايبوثايرويدزم، نقص في الثايروكسين يعمل لي برادي كارديا. كل دي من الحاجات اللي وليها اعراض. الهايبوثايرويدزم تعمل اثيروسكليروز، ممكن تاثر على القلب. فمهم قوي نشوف هل في تاكي اريزميا، يعني هل في تاكي اريزميا او في ثايروتوكسيكوزس او في انيميا عند العيان. كل دي مع الهارت ريت العالي، او في حاله شوك. ابسط حاجه في الكارديوجين يكون في هايبوتنشن وشوك، وده كومبنسيشن. ولا الهارت ريت بطيء، ودي يديني احتمالات قلنا هارت بلوك ممكن توضع في الاعتبار دايما. وبرضه ما ننساش الهايبوثايرويدزم لازم يبقى فاكتور في احتمالاتنا. الريزم بتاع القلب مهم قوي نشوفه ريجولار ولا irregular. لو كان irregular تراديشنالي في الكلينيكال ميديسن بنقيس شوف الابيكال بالس. طبعا الاي سي جي النهارده حل مشاكل كتيره قوي، ولكن بنقول ان هو لو حتى ما فيش اي سي جي اشوف الابيكال بالس هيساعد ككلينيشن نقدر نبقى ديبندنت على نفسنا. والفرق ما بينهم بيسمى بالسس ديفيسيت، ان الراديال بالس كومبيرد للابيكال بالس. الاثنين دول الفارق ما بينهم هيسمى بالسس ديفيسيت. عندي حالتين بنستخدم فيهم حته البالسس ديفيسيت دي، مهمه قوي تساعدني في تشخيص حالتين. وزي ما انا قلت تيبيكالي بالاي سي جي يعني بيقطع الشك باليقين وبنعرف الموضوع على طول. ولكن لو انا ما عنديش اي سي جي مش شغال، طب انا اعمل ايه؟ في اتريال فايبريليشن دي احد الاحتمالات ان هو ممكن يبقى الريجولار بالس فيها، ومالتيبل بريماتيور كونتراكشنز. يعني احنا بنتكلم دلوقتي على ان البلس الطبيعي ريجولار، لقينا irregular جامد قوي، توتال irregular، اوكيشنال irregularity دي اتريال بريماتيور كونتراكشن او فنتريكولار بريماتيور بيتس اوكيشنال، ونعرفهم بالاي سي جي من بعض زي ما شرحنا في الاي سي جي. لو كانت توتال irregularity بفكر في اتريال فايبريليشن او مالتيبل بريماتيور بيتس او كونتراكشنز. نبص هنا على الهارت ريت. لو اكتر يعني الاتريال فايبريشن الهارت ريت بيبقى غالبا سريع اكتر من 130 بيتس بير مينيت، سريع جدا. المالتيبل بريماتيور كونتراكشنز هي عامله الريجولار ليزم بس تيبيكالي اقل من 130 بيت بير مينيت. يبقى الاي اف اكتر من 130، دي غالبا اقل من 130. ده بيديني جايد لاينز للتشخيص. من سرعته الاتريال فايبريليشن كلينيكالي يقول لك يو كانوت كاونت 4 ريجولار بيتس ورا بعض، صعب جدا. فانا لو مش قادر اعد 4 ريجولار بيتس ورا بعض يبقى ده في الاغلب اي اف. البريماتيور كونتراكشنز لو مالتيبل حتى ممكن تسمح بالفرصه ان انا الاقي 4 ريجولار ورا بعض يظهروا، وبعد كده الاقي واحده بريماتيور. فيوم ما الاقي 4 ورا بعض ريجولار منتظمين دي تمشي مع مالتيبل بريماتيور كونتراكشنز اكتر من الاي اف. الاي اف بيبقى الويك كونتراكشنز لان هو الاتريا ضعيف جدا وعمال فايبريليت، مفيش كونتراكشنز. فالابيكال بالس بيبقى يعني لما نيجي نقارن قلنا بالسس ديفيسيت لو تفتكروا، اللي هو الفارق ما بين الراديال بالس والابيكال بالس. في الاتريال فايبريليشن بيبقى اكتر من 10.
لكن في المالتي بريماتيور بيتس بيبقى اقل من 10 بيتس بير مينيت تيبيكالي. النيك فينز كان في حاجه في النيك فينز شرحناها اللي هي وهنشرحها بتفصيل برضو في الكلينيكال، الاي ويف اللي سببها الاتريال كونتراكشن. لو انا عندي فايبريليشن رعشه في القلب هتيجي منين الكونتراكشن اللي تعمل اي ويف؟ بص تلاقيها اختفت تماما absent A wave. ولكن المالتيبل بريماتيور بيتس او كونتراكشن بتلاقي الاي ويفز في الفينز نورمال، لان الاتريال كونتراكشن شغاله زي الفل. يبقى انا الاي اف هنلاقي absent A wave، pulses deficit اكتر يعني الابيكال بالس اكتر من الراديال بالس ب 10، فارق اكتر من 10، لان في ويك كونتراكشنز كتير قوي ما بتوصلش للبريفري من ضعفها، لكن بسمعها بحسها على الابيكال ايفالويشن. الريت اكتر من 130 بيت بير مينيت، وكانوت كاونت 4 ريجولار بيتس ورا بعض، ده تمشي مع اي اف. طبعا يعني ما فيهاش مناقشه، الاي سي جي والابسنت بي ويف والتوتال ايريجولاريتي بيقسموا ويقولوا لك دي اتريال فايبريليشن، لكن احنا هنا بنتكلم على الكلينيكال ايفالويشن ككلينيشن. الفوليوم بتاع البلس مهم جدا. ممكن نلاقي سمول بالس فوليوم في حالات اللو كارديك اوتبوت في الهارت زي الاورتيك ستينوزس، مشهور قوي معاه البلس فوليوم ضعيف. وكونديشنز كتيره، الهايبوفوليميا هتبقى في سمول بالس فوليوم نتيجه شوك الى اخره، ولكن من اشهر ما يمكن في الهارت الاورتيك ستينوزس وحالات اللو كاردياك اوتبوت كلها نلاقي لو بالس فوليوم. هنا بنحط ملاحظه دقيقه ولطيفه جدا، ان في الاولد ايج بيبقى فيه ريجيد وول بسبب الاثيروسكليروزس، ده ممكن يزود السيستوليك بريشر ويديني احساس ان هو في السيستول البلس فوليوم معتدل ومعقول مش لو، فمجرد احساس ان هو الفيلينج بتاعه عالي، فتبص تلاقيه ان السمول بالس فوليوم ده ممكن يبقى ماسكد في الاولد ايج. فيمكن يوم ما الاقي انا نورمال بالس فوليوم في اولد ايج it does not exclude ان في لو كاردياك اوتبوت كونديشن، وان الفوليوم اساسا لو بس انا حاسه او هو ماسكت بسبب الاثيروسكليروزس والريجيد وول اللي موجود، هو مديني احساس ان البالس فوليوم في السيستول باورفول، بس هي الحقيقه ان هو لو. لارج فوليوم في البلس لما نلاقيه البلس فوليوم عالي بيج قوي، يعني زياده في السيستوليك ونقص في الدايستوليك هو اللي بيعمل البلس فوليوم، ممكن في اسباب الهايبر كاينيتيك سيركيليشن كلها اللي هي لازم نعرفها كويس قوي، الانيميا، ثايروتوكسيكوزس، فيفرز، ليفر سيروزس، عشان التشانلز تتفتح جوه الليفر والكولاترالز وبتزيد اللي بيحصل هايبر كاينيتيك سيركيليشن. هايبوكسيميا بتزود برضو سرعه القلب، تعمل هايبر كاينيتيك سيركيليشن. بريجنانسي، ايفي فيستيلا، اورتيك ريجيرج، مشهور قوي الهايبر كاينيتيك سيركيليشن معاه والبيك بالس فوليوم. هايلي فاسكولار تيومرز، شنطس شغاله جوه البلاد يتضخ يطلع في الشنط الهارت يضخ تاني، وتبص تلاقي مع الهايبر كاينيتيك سيركيليشن انت حاسس بيك بالس فوليوم باوندنج بالس كده اهوت. باجيت ديزيز اوف بون، من الفاسكولاريتي العاليه جدا في البون ممكن تشتغل كانها فيستيلا، ومع كل ضخه السيستوليك يعلى، ومع الفيستيلا يرجع فيها يقوم الدايستوليك يقل، تبص تلاقي الهارت شغال زي النار عشان يعوض ده ويحصل لي هايبر كاينيتيك سيركيليشن. فمن انيميا بتزود السرعه، وثايروتوكسيكوزس تزود الهارت ريت، الفيفرز ميتابوليك ريت والهارت يشتغل اكتر كهايبر كاينيتيك سيركيليشن. ليه؟ هايبوكسيا من سي او بي دي، او فيستيلاز جوه الليفر من سيروزس، بريجنانسي، فيستيلا، ايفي فيستيلا، اورتيك ريجيرج، هايلي فاسكولار تيومر، والباجيت ديزيز اوف بون. اي كونديشن كده فيها كونكشن ارتيريو فينس كونكشن زي دول، بتبص تلاقي مع ضخه القلب العاليه السيستوليك يعلى ويرجع كميه كبيره في الفيستيلاز المفتحه دي والكولاترالز، تبص تلاقي الدايستوليك يوطى ويحصل هايبر كاينيتيك سيركيليشن عاليه جدا. فدي من ضمن الحاجتين مع البلس فوليوم لازم اخد بالي منهم. اللي بالاضافه لكده في البلس
مهم نشوف الكاركتر بتاع البلس. يعني البلس نورمالي بنلاقي ايه، ادي السيستوليك هنا اهوت، وبعدين في دايكروتيك نوتش كده، والايه الدايستوليك بسبب الاراستيك ايه ريكويل. طبعا دي سببها الايه الستروك فوليوم بتاع القلب نفسه بتاع الفنتريكل، ودي الدايستوليك ده سببه الايه الريكويل اللي في الارتريز. ككاركتر مشهور قوي عندي الووتر هامر بالس اللي بيبقى عالي قوي كده ويروح كولابسنج مره واحده، وده في حالات مشهوره قوي الاورتيك ريجيرج خدناه وشرحناه بالتفصيل، والبيتن داكتس ارتريوزس. مع كل ضخه في الدم اللي راجع من الريجيرج مع الكميه الاصليه، فالستروك فوليوم عالي جدا يروح معليه خالص في السماء، وفي نفس الوقت مع الريجيرج او البيتن داكتس ارتريوزس في ارتجاع يروح راجع واطي قوي في الدايستوليك، فتبص تلاقي كولابسنج بالس كده او ووتر هامر بالس. على العكس تماما بقى، لو اورتيك ستينوزس تلاقيه ايه سلولي رايزنج ايه بالس كده اهوت، البلاتو بالس ده اهوت يطول شويه كده بطيء، ده بتاع الايه الاورتيك ستينوز، هو بيعزق ضد الايه الاورتيك ايه فالف. البالسس بسفيريانس لما يبقى ايه ده مشقوق بقى، لا طايل عالي قوي ولا واطي، ده مشقوق كده في النص اللي هو بيبقى دبل اورتيك ليجنز، يعني الاثنين مع بعض، يعني بيبقى عنده ستينوزس وقت السيستول ضيق، في نفس الوقت ايه وقت الدايستول مش عارف يقفل كويس، فتبص تلاقي فيه حصل ايه ارتجاع، فده بيعمل الهزه دي اللي هي بتبان على ان ايه مشقوق كده بالسس بسفيريانس. خدوا بالكم البالسس بسفيريانس اهو، ده دي الريت عادي جدا بس هو مشقوق، يعني لو تاخدوا بالكم هو اللي مشقوق. لكن في نوع تاني بالسس باي جيميني ده بيبقى ايه مش هي اللي مشقوقه، لا ده هي واحده قويه وواحده ضعيفه، واحده قويه وواحده ضعيفه، واحده قويه وواحده ضعيفه بعدها في وراها على طول. دي بتاعه الديجيتال توكسيسيتي، وبتتشاف برضو انواع منها في الاي سي جي بوضوح. بالسس اولترنانس اللي هي برضو واحدة سترونج وواحدة ويك، زي ما احنا شايفين كده. لكن الفرق ايه بقى، ان في البالسس باي جيميني تلاقي ادي واحدة سترونج وراها على طول الويك، ومش الموقع الطبيعي انها كانت تيجي هنا، لا ده متاخره شويه، واحده سترونج وراها على طول الويك، مش في البوزيشن الطبيعي ايه بتاع البالس، ولكن هنا اهوت هي في البوزيشن الطبيعي بتاع البالس، البالسس اولترناتس مش جايه بدري في الطبيعي، ولكن هي ويك، واحده سترونج وواحده ويك، كلهم جايين في البوزيشن النورمال بتاعهم. البالسس باي جيميني واحده سترونج وواحده ويك، بس الويك دي يعني جايه بدري، مش جايه ايه في الموعد الطبيعي بتاع الايه النورمال بالس. هو ده ايه الفرق ما بينهم. البالسس اولترنانس ده بيبقى في الهارت فيلير نتيجه ابنورماليتي في الكونتراكتيليتي، واحده بتبقى نفتكرها ان القلب بينتع جامد قوي في الاستروك فوليوم يبقى عالي، في نفس الوقت هو تعبان هارت فيلير، يجي اللي بعدها تبقى ويك. لكن في النورمال ايه الريتم الطبيعي في موعدهم ايه الطبيعي، ساعات يبقى معاه برضو شويه تاكيكارديا ويبان، فتبص تلاقي برضو ايه بقى بالمنظر ده ان ايه بالسس اولترنانس واحده قويه وواحده ايرلي جايه ايه ضعيفه، واحده قويه وراها على طول ايه الضعيفه، وتتاخر شويه يجي واحده قويه وراها ضعيفه، ده بالسس ايه اولترنانس. بالسس بارادوكس دي كونديشن لما يبقى الهارت محكوم مفعوص بحاجه من بره، زي كونستريكتيف بيريكاردايتس، زي بيريكارديال افيوجن جامد قوي، برونكيال ازمه من البريشر العالي قوي قوي في الصدر، كأن القلب مفعوص بالهاي انتراثوراسيك بريشر، كأن البريشر فعصه من بره، يا فلويد يا زي افيوجن، يا اما الفايبرس تيشو بتاع كونستريكتيف بيريكاردايتس، يا اما البريشر بتاع الايه الانتراثوراسيك بريشر بتاع الاير في البرونكيال ازمه، فاعص القلب قوي. فيجي انا اخد فينس ريتير، اخدت فينس ريتير زاد على الرايت سايد اوف ذا هارت، والقلب مفعوص لبره، ات كانت اكوميديت الكميه دي، يوم اللي بيحصل البريشر اللي زاد في الرايت سايد اوف ذا هارت يروح زائل الانترفنتريكولار سيبتم للناحيه الثانيه، تبص تلاقي عمل انكروتشمنت على ايه الفوليوم بتاع الليفت فنتريكل، يعني ادي التو فنتريكل اهو، وادي الانترفنتريكولار سيبتم هنا، تخيلوا رحت انا مزود الفينس ريتيرن هنا، القلب مفعوص مش قادر ياكوميديت الايه الكميه دي، يقوم البريشر هنا ايه يعلى، يروح زائق لي الانترفنتريكولار سيبتم كده، يصغر الليفت فنتريكولار فوليوم، يقوم يقل الايه كارديك اوتبوت، ويقل الايه
البلس فوليوم على طول يحصل يقل. فكل فينس ريتيرن، كل انسبيريشن هنا يزيد الفينس ريتيرن، يملى الرايت فنتريكل، مش عارف يكسباند عشان مفعوص من بره بحاجه زي ما شرحنا، يقوم رامي على الليفت فنتريكل، مقلل السايز بتاعه، مقلل لي الكارديك اوتبوت والبلس فوليوم. فمع الانسبيريشن تلاقي البلس صغر كده اهوت، ويرجع مع الاكسبيريشن يعلى تاني او يرجع لوضعه الطبيعي. دي يسموها بالسس بارادوكس، بتحصل في الكونستريكتيف بريكاردايتس، بريكارديال افيوجن، والسيفير برونكيال ازمه. دي من الساينس اكشن اوف سيفيريتي اوف برونكيال ازمه. كايكواليتي للبلس هو المفروض ايكوال، قلنا ان ايكوال بلس يخلينا نفكر في حاجه اوبستراكتيف زي مثلا سيرفايكال ريب، بانكوس تيومر، ضغطه من الابيكس بتاع اللنج، بارشر ثرومبس جوه الارتري السبكليفيان والارتيريال سبلاي بتاع الابر ليب، او بارشر امبلس، دايسكتنج اورتيك انيوريزم، الدايسكشن جه وراح سدد لي قفل على فتحه السبكليفيان ارتري والبلاد فلو بتاع الابر ليب. كواركيتيشن اوف ذا اورتا برضه، لو كان الكواركيتيشن قبل السبكليفيان ارتري وده في ناحيه، هيقلل البلاد فلو اللي رايحه للليمب، فيقلل لي في واحد اكتر من الثاني، تبص تلاقي ان ايكوال بالس. فانا عندي هنا من اشهر اسباب الان ايكوال بالس ان يبقى فيه دايما نبص عليها، ما ننساش ابدا، سيرفايكال ريب او بانكوس تيومر في الابيكس بتاع الرئه هنا اهوت، ضاغط من تحت، او بارشر ثرومبس وامبولاس في الارتيريال سبلاي بتاع الابر ليم سبكليفيان الى اخره. الدايسكتنج انيوريزم برضه لو جاء، والكواركيتيشن اوف اورتا، كل دي تعمل ان ايكوال بالس. في other points بنبص عليها في البلس اللي هي الستيت اوف ذا arterial وول. ممكن نحس الارتيريال وول يبقى palpable جدا في حالات الاثيروسكليروزس مع الاولد ايج، وبعض انواع الميديال كالسيفيك سكليروزس نفس الكونسيبت، والبولي ارترايتس نودوزا ممكن تلاقي palpable arteries فيها، لان في انفلاميشن في الوول بتاع الارتري وبيبقى ثيكن، فممكن يتحس في البولي ارترايتس نودوزا. ولكن طبعا اشهر حاجه الاثيروسكليروزس، ولا مانع ان احنا نضع ده برضو في اعتبارنا. راديو فيمورال بالس ديلي من الحاجات اللطيفه جدا، وانت ايدك او ايد حضرتك على الراديال بالس، حطوا ايدكم على الفيمورال بالس وشوفوا. لو المفروض يبقى ما فيش يعني ديلي سيجنيفيكانت ما بينهم، لان المسافه تقريبا واحده، فالمفروض يبقوا مع بعض. لو لقيت الراديال بيجي وبعدها بشويه الفيمورال، يجي الراديال وبعد الفيمورال، الراديال وبعد الفيمورال، في ديلي كده. الديلي ده يساعد في تشخيص كواركيتيشن اوف ذا اورتا، ضخة القلب واصله للارمز على طول، فعلى طول بتدي الراديال بالس في ساعتها. وهنا في شويه ديلي عقبال ما يوصل لللور ليم، عشان كده يحصل ديلي في الفيمورال بالس نتيجه الكواركيتيشن هنا اهوت. فالديلي ده بيبقى محسوس ان الراديال وبعد شويه كده الفيمورال، المفروض يبقوا هم مع بعض دايما. فلو الديلي ده موجود نفكر في كواركيتيشن اوف ذا اورتا، ودي من اسئله الشفوي دايما المشهوره قوي قوي، الراديو فيمورال، يعني تشخص زي كواركيتيشن. هنا هي ايدك على الراديال، وايد تانية على الفيمورال. لو في ديلي ده غالبا كواركيتيشن، لو الفيمورال متاخر يعني عن الراديال. وشكرا جزيلا، واللقاء مع المحاضره الجايه باذن الله. شكرا.